السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السؤال: ما هو الميزان التجاري؟ ميزان التجاري. تجاري. هي في الحقيقة أول حاجة نشكر الوزير. تاع ولاية البليده، شحال كاين مواطن في البليده؟ نواب 13. ما هو التضخم؟ نظن باللي على باين على التضخم، حاجة كي تكون ضخمه. الأرض هي اللي تربي الناس، تكبرنا، توكلنا، لأن هي أم المؤمنين. لا تقتنع كلمه، انا راني خدام عندك، انا جيت ندافع عن الشعب الجزائري، كل مرة تقاطع. الحكومة الحالية شحال فيها من هذه حصلتني يا راجل. اسكتوا يا الشياطين، اسكتوا اسكتوا باش نهضروا. ما لاش نهضروا لكم، رانا نهضروا مع الشعب. اقسم بالذي لا اله الا هو ان تدخل جهنم انت. نقول لوزير الصحة برحمة الوالدين، راك فرحان غير بكرسيك اللي داروك وزير، كاع ما حميتهش، اخرج شوف شوية. ونجدد موقف الجزائر الثابت الداعي لحق الشعب الصحراوي في تقرير مصيره. وما دخلك أنت بقضية الصحراء؟ هل هي جزائرية؟ ينعلبوا اللي ما يحبناش، وهو يعلم ان معظم الشعب الجزائري لا يحبه. خمور على ما زدتوش فيها، زدتو في التبغ. C'est grave. وهذا البرنامج لو طبقناه على الواقع نكون أحسن أمة أخرجت للناس. السؤال: ما هو الميزان التجاري؟ عاود السؤال، عاود. فين السؤال؟ زابي والقوائم الحرة. ايه ده المجتمع ده. وابني شاب بارز في الكره، يعني لامع يعني في الكره، وكانت باش تاخذوا البارسا وكان عمره 15 سنة يعني. ولد هذا السيد اللي سموه بن قرينه لامع على ميسي. لعبت 2 ans في سطاوالي، من بعد رحت CRB، après رحت l'USMA، ومن بعد رحت بسكرة، ودوكا راني في شلف. الو، السلام عليكم. الو. Oui، السلام عليكم، معايا شكون؟ تبارك الله عليك، نعماس. راني في وزارة الداخلية. غتجيو تغداو عندنا؟ راني في وزارة الداخلية، صاي راني تحصلت على الترشيحات تاع الجمهورية. نعم. راني تحصلت على الترشيحات تاع الجمهورية. اسيدي مرحبا بكم. واه راه ما عندي توقيعات. مرحبا بكم، الدار داركم، مرحبا سيدي، الدار داركم، دخلوها بصباطكم. المهنة ممثل كوميدي، جيت اليوم باش نترشح لرئاسة الجمهورية. والشعب الامريكي يطالب بانني ان نكون رئيسا عليهم. الله اكبر عليك. الوعد الوحيد اللي نقدموه فيه هو أننا لا نعدكم بالشيء. هاي بدات تتدخل الجزائر، الله اكبر. خاوتي، زوج اخبار واعرين خاوتي. الجزائر منعت طائره حربيه امريكية من المرور على المجال الجوي تاعنا. وين رايحة الطائره؟ للصوص. طائره حربيه ترفد، يسحقوها في الحرب. هاد الطائرة راح تعاون الصوص، الجزائر كوباتها لهم. هذا الخبر الاول، والخبر ال deuxième شنو؟ الجزائر تستقبل 400 طفل فلسطيني مصاب لتلقي العلاج من جروح واثار القصف الصهيوني الهمجي. Oh my God، wow. زوج خبار خاوتي، طائرة تاع الامريكان ما خليناهاش تجوز على المجال الجوي تاعنا باش تروح تعاونهم في الحرب، تعاون الصوص، وجبنا 400 طفل فلسطيني باش نداويهم. واش معناتها؟ الجزائر تدخل الحرب مع خاوتي. رانا داخلين الحرب واحد 60 70% خاوتي. اليمنيين راهم fort دخلوا تسمى بقوه، وحنا يا خاوتي ما كاش واش دار اليمن، واش داروا اليمنيين، واش دارت الجزائر حتى اللحظة. Likez، partagez vidéo. السلام عليكم. يا جماعة الخير، هذه الجزائر أكبر مني وأكبر منك وأكبر منه وأكبر منها، أكبر منا كاع.